جديد. الله بالخير عمي، ايش تاكل؟ باجة، تشريب، بمبار، قوزي، سكالوب، خبز حار. ابني قرقور، لا تعيد قوانات كل يوم. باجة، جيب لي تشريب، باجة، كباب، باجة. سكالوب، خبز. صار عمي صار، انا يصير لك باجة. عافية، ما عندك غير الباجة؟ الوا تدفع كله بالدين. هاك عمي هاك، هاي الباجة. قرقور، كم مرة قلت لك لا تجيب لي الباجة حارة، روح جيب لي ماجي. تؤمر عمي. اكو واحد ياكل باجة بيها ماجي؟ هاي وين صايرة هاي؟ عمي عجبتك الباجة؟ بس لا تقول لي مو طيبة. قرقور، رجع الباجة وجيب لبة فلافل وكثر العنبة. حد يقول له اني بحبه الحب ده كله، معجب مغرم، انا بقى مش عايز الا هو. ها جابت مرتك؟ جابت توم. اني مرتي جابت جيري. اروح للبيت بس ماكو كهرباء، انهارت اعصابي وانا اعصابي من حديد، صار لي اسبوع ما ضايق النوم واسمع اخبار بس ماكو شيء جديد، مهفه نتعاون ونخلص الليل، كلكم تدرون بالحر الشديد. هاي شنو؟ هم طفت كهرباء؟ ماكو كهرباي والله ماكو ماكو. من الحر تخلص مولد اشتريت وقلت راح ارتاح واعيش انا سعيد، ثاري المولدة تريد لها بنزين، للمحطة رايح والسرة مو بعيد، ساعة ساعتين 3 ساعات 4 5 ربك حميد، وصلي السيرة وانا قلبي حديد وقلت راح اخلص من هالعناء، قالوا حزنا باكر تعال حزنا لان طفت الكهرباء. أتاني الكهرباء سنين ظنيت، ورجعت عن طريق البيت ظليت، أمل عندي ترد النوم ظليت، ولو أنبير بس يحن علي. بخلاصة الليمون غذي قمل شعرك سيدتي، خلي شعرك كله قمل. واحد شد حيله انقطع. لا اسمع هاي، والثاني يقدم عريضة طلعت رفيعة. ها؟ أعزائي المشاهدين، أهلا وسهلا بكم بالأخبار. سمعتوا هذا الخبر الجديد؟ وزير الكهرباء مات وهو يطفي المولدة. عافية وزير ومال كهرباء وعندك مولدة، الله يرحمك. نسمع وزير النقل والمواصلات والطسات شو يقول. الحقيقة إذا تجي ماكو شارع بالعراق ما بيه طسات. ايه احكي لك وياه ابو طسات.